Hello my students, how are you? Today إن شاء الله إحنا بلشنا بالقاعدة اللي أنا كنت بدي أحكي لك عنها، بس صار الظرف إنه إحنا لازم نحضر الدورة فبالتالي ما كملت. أول شغلة بدي أحكي لك إياها إنه أي إشي أنت ما حضرتيه، أظن إني أنا نبهت عليك امبارح، أي إشي أنت ما حضرتيه سواء على المنصة سواء إنه بالإشي اللي بعد امتحان الشهر الأول، تمام؟ أو إشي ما حضرتيه أبداً، أنت اعرفي إنه المنصة رح تتغير، بالتالي أي إشي بتمنى إنك تحضريه وتقولي لي 100%. امبارح إحنا حكينا أو بلشنا نحكي عن قاعدة الفيوتشر أو in general، حكينا الفيوتشر we have أول إشي في عندي الفيوتشر simple اللي هي will with going أو will with infinitive، اللي هي لما يكون we don't have evidence، لما يكون ما عندك دليل، أو لما أنا أحكي عن قرار مفاجئ at the moment of speaking I am thirsty I will drink. بعدين انتقلنا حكينا عن ال be going to، حكينا ال be going to you have evidence، عندك دليل بدلك على إنه هاي الشغلة راح تصير، وكمان بتدل على تخطيط مسبق للإشي اللي أنت بدك إياه. بعدين حكينا عن السمبل present، حكيت لك السمبل present احنا بنستخدمه للفيوتشر أو للدلالة الفيوتشر لما أنا بحكي عن time table. كيف عندي time table؟ اللي هي جدول زمني، حتى لو كان الزمن في المستقبل. قلت لك تذكري البلاتفورم اللي بتكون موجودة في المقال. بعدين انتقلنا حكينا عن present continuous، حكينا البريزنت كونتينيوس أنا كله جاهز بس بستنى التاريخ المعين أو الشهر المعين عشان إيش؟ يصير الحدث، تمام؟ يعني التخطيط كامل، مش زي بيجو مكتوب هو تخطيط مسبق وأنت لسه عم بتخططي، لا. فهون البريزنت كونتينيوس I am getting married، أوكي؟ لما أجي أحكي لك I am getting married بقول لك إنه أنا كل شيء جاهز عندي، بس إني يجي وقت العرس وأوقف على الكوشن، تمام قلبي؟ فالبريزنت كونتينيوس بيكون كله جاهز، بس عبارة إنه أنت عم تستني الوقت المناسب، تمام؟ طيب أنا حنحكي كل شيء عشان أبلش في هاي 100%، لأنه بالوزارة عم بيركزوا عليها كثير هي والفيوتشر كونتينيوس، زي ما حكينا اليوم كنت أكتب لكم ثيرزداي على فكرة، وينزداي، تمام قلبي. الفيوتشر كونتينيوس ركزي معي قبل ما أبلش كتابة. في عندك شيء نوعين من الفيوتشر اللي هو الفيوتشر سمبل أو الفيوتشر كونتينيوس والفيوتشر بيرفكت. عندك المستقبل المستمر من كلمة كونتينيوس، والبيرفكت معناتها اللي هو البيرفكت أو الفيوتشر بيرفكت اللي هو المستقبل التام. إيش يا مس بيختلفوا عن بعض؟ لما أنا اليوم بدي إياكي كل تركيزك بيكون على الفيوتشر كونتينيوس، لما أجي أحكي لك الفيوتشر كونتينيوس أنا بحكي لك هو عبارة عن مستقبل مستمر. يا مستر في حتى بالمستقبل المستمر؟ بقول لك حتى في بالمستقبل أحداث مستمرة. طب كيف؟ عشان أبسط لك شغلة الفيوتشر كونتينيوس باجي بحكي لك طالما أنا سميته كونتينيوس يعني مستمر، يعني إذا أنت حكيتي لي عن شغلة بدك تعمليها في زمن معين في المستقبل، إذا أجيت عندك بهذا الوقت بالذات حلاقيكي عم تعملي الفعل. يعني سألتك مثلا أنت شو رح تكوني تعملي بكرة الساعة 7؟ شو رح تكوني تعملي؟ أجي عندك مثلا، ممكن أجي عندك بكرة الساعة 7 بس يروح مثلا بابا أو يعمل مثلا شيء، بتكوني فاضية؟ بقول لك لا، I will be studying for my exam. يعني إذا أنا أجيت عندك بكرة الساعة 7 إيش ممكن ألاقيكي شو رح أخليكي تكوني عم تعملي؟ رح ألاقيكي عم تعملي أو مستمرة في حدث مستمر اللي هو عملية الدراسة. عشان هيك إحنا سميناه future continuous. شو يعني future continuous؟ هو عبارة عن حدث رح يكون مستمر في ساعة معينة وين؟ في المستقبل. يعني إذا أجيت عليك بهذا الوقت بالذات حلاقيكي ماله كلمة اللي هي busy، مشغول. إحنا دائما بالفيوتشر كونتينيوس بنحكي إنه مشغول، بالفيوتشر بيرفكت بنحكي مش مشغول لأنه بيكون الحدث منتهي. لكن بالفيوتشر كونتينيوس إحنا بنحكي busy، I am busy، no you can't، I will be studying for my exam، رح أكون بدرس. يعني إذا أنا أجيت عليكي في ساعة فلانية بالضبط
في الوقت المستقبل اللي حكيتي لي عنه راح الاقيكي عم تعملي نفس الحدث اللي حكيتي لي اياه. فالفيوتشر كونتينيوس هو حدث يكون مستمر في زمن معين وين في المستقبل. An event that will be continue in a specific time in the future. An event or an action that will be continue is in a specific time في وقت محدد in the future. ايش هم دلائل الفيوتشر؟ في عندك next year, next week اللي بدك اياها، في عندك in مع اي زمن في المستقبل. 220 لا صار حاضر. 2020 اللي هي 2020. في عندك in the future، في عندك tomorrow. تمام؟ أي دلالة بدي لك على الفيوتشر. نيجي على الفيوتشر continuous. ركزي معي. نيجي على الفورم تبع الفيوتشر continuous. الفورم تبع الفيوتشر continuous بحكي لك هو عبارة عن أكيد رح يكون في subject، بعدين will be والفعل رح يكون ing لأنه هو عبارة عن الفعل الماضي الفعل بالمستقبل المستمر. will دائما be ثابتة وing دائما. البي لا تتغير، مش تيجي تحكي لي will is لأنه will دائما بتاخذ معها الفعل الانفينيتيف فبالتالي هي لا تتغير. يعني الفورم تبع الفيوتشر كونتينوس هو عبارة عن subject مع will be والفعل ing. أعطيكي مثال. In this time tomorrow I will be studying English lecture. هلا مش احنا حكينا في زمن معين في المستقبل؟ هلا this time هذا specific time، هي specific time اللي هو وقت محدد. عشان اجيكي زي يعني شو معنى this time؟ في هذا الوقت زي هذا الوقت tomorrow دلالة مستقبل، عندك I اللي هي subject، عندك will be والفعل حيكون ing. will be study. تمام قلبي؟ أعطيكي مثال بالنيجاتيف. دائما بالنيجاتيف احنا متعودين إذا كان الفعل عندك مثلا اللي هي الأفعال المساعدة أنا بنفي فيها، فشو رح تصير؟ السبجكت will not be لا تتغير والفعل كمان لا يتغير، فرح تصير in this time next week my father will be graduating from his university. تمام قلبي؟ عندك in this time specific time next week اللي هي دلالة المستقبل my brother اللي هي subject will be graduating راح يكون في حفل تخرجه أو بتخرجه زي هذا الوقت في الأسبوع الجاي. نيجي على questions. The same thing أكيد راح أبلش بwell بعديها السبجكت بعديها be بعديها ing وكملي الجملة with questions mark. كيف يعني؟ راح أحكي لك will you be writing
your assignment tomorrow at 7 o'clock. Will you be أسطر لك إياه. هيك أظن كل اللوح وضح صح قلبي. الكويستشنز حكينا راح يبلش بويل كابيتال لتر، بعدين we have the subject be writing ايش your assignment tomorrow at 7 o'clock. انتبهي قلبي انه بالفيوتشر كونتينيوس لازم اكون معطيكي وقت محدد في المستقبل. ما بقدر احكي لك will you be writing your assignment tomorrow؟ ما بنفع، لانه الفيوتشر كونتينيوس الهدف منه اني انا اجي عليكي في هذا الوقت المحدد واشوفك هل الفعل ما زال مستمر او الفعل انتهى. فاذا انتبهتي على كل الامثله اللي انا معطيكي اياها، هون كتبت لك this time زي هذا الوقت بكره، هون زي هذا الوقت الاسبوع الجاي، هون حكيت لك tomorrow هي دلاله مستقبل عامه لكنها محدده بوقت معين اللي هو الساعه 7. يعني بالفيوتشر كونتينيوس لازم احدد لك الزمن بالضبط. لا تخافي، ترى أسئلة الوزارة على الفيوتشر كونتينيوس ما بتطلع عن الدلالات نفسها، تمام؟ لأنه هي رح تعطيكي تنص أحمل المعنى، لا، من الدلالات اللي رح أعطيكي إياها رح تشوفي إنه ما في داعي، تمام قلبي؟ تعالي نيجي على الشيء المهم زي ما حكيت لك إياه اللي هي الدلالات. أنا كيف أعرف إنه هذا النوع من نوع المستقبل هو عبارة عن فيوتشر؟ وفيوتشر مش أي نوع، فيوتشر كونتينيوس. أول واحدة this time، حتى this time زائد ايش؟ keyword of future. كيف يعني؟ this time مثل هذا الوقت. keywords of future زي كلمة next week، زي كلمة صلاة سيدنا محمد tomorrow. اوكي؟ أي دلالة. فدائما أول ما تشوفي this time زي هذا الوقت tomorrow I will be studying. ايش الدلالة؟ هيها this time tomorrow. هاي أول دلالة بتدلك إنه أنا بدي أستخدم الفيوتشر إيش؟ كونتينيوس. الدلالة الثانية ركزي معي قلبي، في عندك إن زائد فترة زمنية. أنا لميت لك إياهم كلهم هدول إجوا بالوزارة. إن مع فترة زمنية زائد كلمة تايم. كيف يعني؟ إن 2 hours time in 2 years time in 3 minutes time. عندك in، عندك فترة زمنية، والكلمة الثابتة time. دائما شو رح يصير؟ I will be with ing. In 2 hours time أو in 2 hours أو in 2 years time بقولك معناها في غضون ساعتين أو في غضون سنتين أو في غضون 3 ثواني أو في غضون 3 دقائق، تمام؟ فهسه لما اقول لك بعد في غضون هاي الساعتين انا راح اكون بالتالي الفعل ما انتهى، راح يكون الفعل مستمر في غضون هاي الساعتين او في غضون هاي السنتين، تمام؟ فبالتالي ان مع الفترة الزمنية مع كلمة تايم دائما
زي this time tomorrow، زي this time tomorrow أو this time next week أو this time year مثلا next year etc. Then we move to in 2 hours أو in a specific time with كلمة time زي in 2 hours time in 2 years time in 2 weeks time اللي بدك إياه. طيب نيجي ننتقل على كمان دلالات. أنا كل شوي بدي أنتقل عشان ما يروح عليكي شيء. رح أمشي هلا. مش أنا لما أنا بلشت لك أشرح لك قاعدة الفيوتشر كونتينيوس حكيت لك هو عبارة عن فعل رح يكون مستمر في وقت محدد في المستقبل، ولخصت لك إياها بكلمة busy، يعني أنا مشغول بالتالي ما حدا يجي عندي ما يحكي معي لأني أنا بكون بشغلة معينة أو مشغول بشغلة معينة. فباجي بحكي لك الدلالة التالية بتبلش بدونت. don't ممكن تحكي لي don't call me don't visit me don't ground me اللي بدك إياه، بس أكثر شيء بالوزارة الفعلين اللي يجوا call و visit. me at 7 o'clock tomorrow, comma, I will be helping my mom. لما أنا حكيت لك لا ترنيلي لا تزوريني في هاي الساعة بالتحديد بكرة، طالما أنا منعتك إنك ترني علي أو تزوريني بالتالي أنا رح أكون مشغول بحدث معين في هاي الساعة بالتحديد. فالدلالة هيها don't call me don't visit me، وهون زمن أو specific time، وهاي عندك شو مالها دلالة. تمام؟ وشو رح يكون الفعل؟ I will be helping my mom. Don't call me, don't visit me at 7 o'clock tomorrow. I will be helping my mom. Don't call me at tomorrow morning عادي in the morning أو tomorrow morning عادي. Don't call me on Friday عادي at the weekend عادي، ما في مشكلة. I will be visiting my grandmother. I will be studying. I will be traveling. I will be riding, etc. تمام قلبي؟ الدلالة اللي بعدها هون احنا نفيناها بدون صح؟ فيني انفيها you can't، تبينا منفية لأنه بالفعل رح تصير كان. You can't call me أو visit me at 7 o'clock tomorrow. ليه؟ I won't be إيش؟ I will be إيش معناها؟ cleaning the garden. هاي هي الدلالة. You can't call me, you don't go or you can't visit me at 7 o'clock tomorrow. ليش؟ I will be cleaning the garden. رح أكون عم بنظف الحديقة. يعني أول دلالة أخذناها اللي هي this time مع أي دلالة في المستقبل زي لو بدك ثاني زي this time tomorrow this time next week. في عندنا بعدين أخذنا in مع فترة زمنية محددة مع كلمة time in 2 hours time in 2 مثلا weeks time. بعدين أخذنا you don't أو don't call me هاي أمر imperative، إحنا بنسميها هاي الجملة جملة imperative. What is the meaning of imperative؟ imperative معناها صلى على سيدنا محمد جملة الأمر. don't call me or don't visit me at 7 o'clock لازم أعطيك الفترة بالضبط متى. will be مع ing. إذا ما بدك تعملي لي جملة imperative تقدر تنفي لي إياها باستخدام المودلز can't. آخر واحدة إذا انتبهتي على هدول الطريقتين، إحنا مثلا مع صحباتنا عادي بنكون على بعض بحكي لك you can't call me okay or don't call me فعادي. فأنا بس شوي بعتبرها شوي rude
لا تزوريني، بكون مش فاضيه لك. فبقول لك في كمان دلاله تقدري تستخدميها عشان تعبري انه بطريقه مؤدبه اذا انت مشغوله او لا. شوفي can I، شوفي محلاها visit you او call you، مش تنتين مع بعض يا بنات. can I visit you at 7 o'clock، خلاص انا عملت على 7 o'clock tomorrow or you will be studying. هيا شوفي محلاها هاي اجت بطريقه زي السؤال. can I visit you or call you at 7 o'clock tomorrow or you will be studying. شو حيكون الجواب؟ yes you can أو no I will be studying. فهون دائما انت مالك دخل بالجواب، ما بيهمك. فبالتالي دائما اذا شفتي الدلاله انه تكون مبلش بكان وبالوسط اور، فدائما بعد اور راح يجي will be مع ing، will be مع ing. تمام قلبي؟ يعني انا حاولت صراحه الخص لك اياه يعني بشغله كثير بسيطه، اني اجيب لك كل الدلالات اللي اجت في الوزاره، ولا دلاله من هدول اجداد اجوا من الوزاره، كلهم كانوا يجوا خاصه in 2 hours time، كثير ركزت عليها الوزاره، وكانت بكلمه دون او يو كانت كثير جابوها الوزاره. بدي اعمل لك شورت سمري، قلت لك انه الكونتينيوس هو عباره انك تكوني مشغوله، هو حدث عباره انك تكوني مشغوله بفتره معينه specific time in the future, so that you have to use will be with ing. Then we have the keywords. إذا بدك تعملي negative, if we have to do negative form, we use won't or will not. If you want to make it questions, you use will, or you start the question with will, then subject be with ing. Then we move to the keywords. حكينا keywords this time مع specific time، يعني this time زي هذا الوقت tomorrow. بعدين انتقلنا in 2 hours time, in 2 weeks time. بعدين دخلنا شيء انا اعبر لك انه ما بتقدري تعملي معي شيء because I am busy in this specific time، ف don't call me at 7 o'clock tomorrow، او you can't call me at 7 o'clock tomorrow، او زي ما حكينا can I call you at 7 or، فدائما بعد او ارن لك ولا بتكوني مشغوله. فكلمه مشغوله احنا بنترجمها على future continuous. تمام حياتي؟ هيك احنا خلصنا. انا ان شاء الله حنزل لك اسئله تحليها، ما في صعوبه، بس لا تراكمي عليكي لانه بكره الفيوتشر كونتينوس هو مختلف تماما. هون الفعل بيكون مستمر، هناك بيكون الفعل مخلص، فلا تراكمي على حالك قلبي. تمام حبيبي؟ يعطيك العافيه.